سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. عواشر مباركة، تدخل عليكم الصحة والعافية باش كتمناو يا رب العالمين. كما كتشاهدوا وجدت هذه الكيكه، صراحة دابا ان شاء الله نشاركها معكم، كيكة اللي هي زوينة بزاف، ودرت لها هاد الخطوط هكا بدانون كراميل وزينتها بالكركاع. صراحة كتجي زوينة البنات، غير بثلاثة ديال البيضات، صراحة كتجي واعرة في المذاق. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، نضت الصباح وجدتها هكا لوليداتي، وصراحة ضروري كتعجبني انايا هكا الكيكه، كتعجبني البنات مع الحليب نفطر بيها. وهنا البنات ثلاثة ديال النافيلات او ثلاثة ديال التشينات، التشين داك الكبيرة البنات، عصرتو، بعد ما عصرتو صفيتو، زدت معاه هكا تقريبا واحد لتر ديال الماء صافي مع السنيده حتى طحنتو مليح ووليت صفيتو. ضروري البنات تصفيوه في الصفايه. عاد وليت دابا رجعتو كما كتشاهدوا في سميتو في المونينيكس. وهنايا البنات الزروديه ديالي او خيزو سلقتها واحد نص سلقه صافي البنات، درتها على داك العصير. وهنا البنات هذا اي دانون ديال بنتي، نتوما الا كان عندكم هذاك ديال 50 دورو ديروه. المهم صراحة انا هذا هو اللي كان متواجد عندي. ضروري انكم ديروا vanille، والا كانت عندكم داك ال sachet ديال ال vanille ديروها. المهم لكم الاختيار. هاد العصير البنات كيجي غزال، وان شاء الله سجليه عندك اختي العزيزة في رمضان. كيجي زوين وكيجي اقتصادي وكيجي خاتر. المهم اللي جرباتو واللي كانت سابقه يعني كانت كديرو، المهم راه كيجي زوين هاد العصير، هاد شحال قديم. المهم راه زوين البنات، نتمنى انكم تجربوه، واقتصادي وكيخرج كمية اللي هي معقولة. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. انا صراحة هاد العصير كيعجبني، وكيعجبني هذاك العصير اللي كنديرو عاوتاني بالليم، هكا الليم بقشور، وكندير داك النص ليمه عاوتاني، كيجي البنات خطير داك العصير. صافي البنات هانتوما يعني خرج لي هاد اليترو وجوج كيسان. هنا راني شربت من الكاس، عجبني الصراحة جا زوين البنات. وهانتوما على انكم تشريو هذاك المعلب ب10 دراهم. دابا التشين الصراحة راه رخيص، واللي عنده هكا congélateur ولا عنده ثلاجه هكا كبيرة داك ال congélateur، علاش لا؟ التشين هكا ما كيضيعش، يعني لا دسيتيه ماشي مشكل، جمدتيه ماشي مشكل. وهنا البنات عجنت الخبز وطيبته تبارك الله، واش عجنت 5 ولا 4. المهم اخواتاتي هنا راني طيبت الخبز، يعني درت فيه ال force والحمامر صافي البنات، ديك النخاله الحمراء صافي البنات. هنايا فورت الفول ديالي، بعد ما تفور باش البنات ما يجيكمش الفول كحل، ضروري دير واحد ال morceau ديال الليم او الحامض مع داك الفول هكا ما يكحلش. وهنا غادي نشحرو معاكم او نحمصو. وهنا بنتي شوفوا انا كنجمع دوك القجوره وهي كتحلهم وتجبد وترد تحت potager، تجبد لي كلش داك الماعن كاع نستفهم، تولي تجبدهم تحطهم ونولي. ايوا هادو هما الوليدات صافي البنات. هنايا درت شوية ديال الزيت البلدية، درت هكا واحد الفص ديال الثومه حكيتو حتى كيتشحر مليح، زدت هكا شوية ديال السودانية الحارة، المهم اللي بغى الحار اللي ما بغاش، وشويش ديال الكمون صافي البنات. هادشي اللي كندير، بغيتو ديروا التحميره داكشي يبقى الاختيار ليكم. وشي بعض المرات البنات كندير المقله تسخن، ندير واحد شوية ديال الزبدة وكندير مليحة، ومن الفوق كنرشو بالكمون، عرفتو كيجي زوين زوين بزاف. المهم هنا ما عنديش الزبدة، درتو من هاد الطريقة، تا الطريقة زوينة البنات، وكل واحد وطريقته خواتاتي، كل واحد والطريقة ديالو. انا شاركت معكم هكا طريقتي، صراحة جا زوين البنات والله الا كليناه. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي صافي. غادي نخليه يتشحر، نقصلو البوطه ونخليه يتشحر هكا مليح. وهنا البنات راه عندي واحد شوية ديال القرعة وشوية ديال الزروديه او خيزو في الثلاجة، هكا غادي يضيعوا لي، وقلت هكا نحكهم يعني في الثلاجة. انا قلت لكم نحكهم في الثلاجة. شوفوا حمقتني هاد البنية. كما قلت لكم البنات، يعني انا هنا راني مجمده، يعني جمدت الجلبانه، جمدت اللتشين، جمدت شنو القرنيع، جمدت الفول. هادشي البنات علاش انا كندير هكا؟ لان علاش انا مول الدار ما كيخدمش بصفة نهائيا في رمضان، شهر كامل في رمضان ما كيخدمش، يعني النهار كامل ما كيخدمش حتى الليل، يعني حتى كيودن المغرب. عاد راكو عارفين الخدمة ديالو البنات، راهم عارفين، يعني كيخدم الكارو وراكو عارفين، يعني حتى المغرب الله يعفو على الجميع عاد كيخرجوا هكا باش يشريو الكارو. يعني اخواتاتي انا ما كنقولوش يعني لا جيب لي لا حتى شي حاجة، يعني هاد الشيء كلش كنكون وجداتو هكا، يعني اللي عنده ما كان علاش تجمدو خوتي. المهم شوفوا تبارك الله الخبز ما شاء الله كيجي زوين البنات. دابا نشارك معكم طريقتي، كل واحد وطريقته في العجينة. المهم دابا ان شاء الله نشاركها معكم كما قلت لكم اخواتاتي، اللي عنده، حيت انا كل نهار ونهارو، كل نهار ورزقو، يعني كنتمشى على داكشي اللي كيخرجني انا، بحال اللي عندهم وكلش ما كان علاش، يعني حاجة اللي هي طرية ماشي كما حاجة اللي هي مجمده. فهمتوني اخواتاتي؟ انا عاوتاني كما قلت لكم، مول الدار ما كيخدمش في رمضان، ضروري انني نجمد هاد الحويجات، هادشي اللي كاين. وهنا وريتكم قلت لكم هذه راني هي اللي درت بها هكا زروديه او خيزو، صافي نقيتها مليح وغادي واخا صافي البنات. هنايا غادي نحك هاد الزروديه، ما غاديش نبقى واقفة، غادي نحك هاد شوية ديال الزروديه وغادي نجي نجلس ونحك في خاطري والله، حيت بعيد عليكم ما نبقى واقفة، الظهر ديالي كيبقى يوجعني والله اخواتاتي. ايوا هادشي اللي كاين، حتى كندير هاد الكمية هكا ديال الزروديه، يعني الزروديه انا ما نضريش كنجمدها اخواتاتي، ما نكذبش عليكم، ولكن دابا عندي كثيرة حيت جاب لي المرة الاولى والمرة الثانية، قلت با غادي تقاد عده، حيت انا الثلاجة البنات راه دايرة راها خاسرت لي، حيت كتطلق لي الثلج وكتضيع لي الخضرة والله البنات. صافي الله يسهل يجيب ربي الرزق ونتمناو الخير. صافي البنات، وقلت علاش لا غادي تضيع لي، اللهم نديرها في المجمد. هادشي اللي كاين، والصراحة اي حاجة درتيها راه كتلقايها. صافي اخواتاتي، هنا تا غادي نكمل كامل هذيك القرعة والزروديه صافي، ونديرهم بلاستيكات. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. رمضان كيمشي ويجي، بنادم هو الا مشى ما يوليش والله البنات. استغلوا هذا شهر رمضان، الانسان بالاستغفار، قراءة القرآن، الصلاة. والله البنات راه الدنيا لا شيء. شتي هاد الدنيا الا كانت عندك الصحة ولهنا راه هادوك هما، هذيك هي الدنيا. ايه ما غاديش نقول لكم الفلوس راه ماشي زينين ولا فلوس زينين، ولكن الاهم حاجة هي الصحة خواتاتي العزاز. الا مشات لك الصحة راه ما كاين والو. الانسان يصلي ويدعي الله ويستغفر، الانسان يكثر من الاستغفار، شحال ما كثرتي من الاستغفار ربي يبارك لك في صحتك، يبعد عليك البلاوات. والله اخواتاتي العزاز راه ما كانش بحال الاستغفار، والله يهدينا. شي بعض المرات والله الا نبقاو نستغفروا نستغفروا، شي بعض المرات الاولاد من يكونوا في الدار صافي كلشي تنساي عاوتاني. اي والله يهدينا. راه حنا اي بشر اخواتاتي، ضروري ما نغلطوا، ضروري. الله يهدينا، الله يهدينا جميعا يا رب العالمين. وهنا البنات عوض باش ندير كل ميكا بوحدها، صافي درت قريعه، وحيت غادي نستعملهم هكا، من ندير ديك البصله هكا وشوية ديال الدجاج، داكشي اللي كتب الله صافي، ونجبدها تنطلق شوية، نعصروهم من الماء صافي نديرهم في المقله. هنا وريتكم البنات راني مجمده الفول حيت كان عندي كثير. هنا مطيشه كانت رخيصة البنات، والله الا كنت نقسم على زوج وندير في البلاستيكه تنفع. يعني من تبغي ديري هكا الحريره، ديريها في واحد هكا واحد الكاسرونه تسلق صافي، وكطحنيها وكتكبيها على الحريره، كتجي زوينة البنات. وشكرا لكم اخواتاتي العزاز على التعاليق ديالكم الزوينة، شكرا لكم، مع السلامة الى فيديو جديد.